السلام عليكم. معكم امين من قناه امين التعليم. اليوم ان شاء الله باذن الله وصلنا للفيديو رقم 15 من الموديول دو لا كونطابيليتي اناليتيك، كتذكير فقط لا غير. ابتداء من الفيديو رقم 10 قررنا اننا نعاود نشرحوا لا كونطابيليتي اناليتيك انطلاقا من دي زيكسيرسيس كوريجي. ملي بغينا نخدموا لي زيكسيرسيس كوريجي قسمناهم على كل شابيتر خدنا في هذا الموديول. دونك كل شابيتر درنا ليها تذكير ريزومي، شرحناها عاوتاني وطبقنا عليها لي زيكسيرسيس كوريجي ديالها. المرحله الاولى فهمنا شنو هي الاناليتيك، عرفنا بان عندنا واحد لا فورمول كنستعملوها باش كنلقاو لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك، خدمنا عليها ثلاثه لي زيكسيرسيس باش ما يبقاش عندك مشكل. سي بون، جاتنا مرحله واحده اخرى. شنو هي هادوك لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك؟ اكتشفنا بان كينقسموا لنا جوج د الانواع، شارج ديريكت اي شارج شنو ان ديريكت. لي شارج ديريكت قلنا ما عندناش مشكل فيهم، ديجا شرحناهم. اما لي شارج ان ديريكت هما اللي كيصعب علينا نعرفوا التكلفه ديال كل مرحله في لو سيكل ديكسبلوطاسيون دو لونتربريز. ملي تنقولوا لو سيكل ديكسبلوطاسيون دو لونتربريز يعني عندها مراحل: مرحله الشراء لاشا لا بروفيزيونمون، مرحله الانتاج لا برودكسيون، مرحله ديال البيع لا ديستريبيسيون. سي بون، هاد المرحله الثانيه درنا ليها تذكير ريزومي وخدمنا ليها جوج دي زيكسيرسيس ديالها. سي بون، اليوم فاش توقفنا بنفس لا ميثود غادي نشرحوا ليفاليواسيون دي ستوك، يعني غنشرحوا شنو هي اصلا الكلمه ديال لي ستوك. واخا ديجا كنا شرحناها غنديروا ريزومي كومبلي على شكل تذكير، غنشرحوا شنو هو لو ستوك وعلاش حطوا لنا الكلمه ديال ليفاليواسيون وحدها. سي بون، اون ميم طون شنو علاقتها بالريزولتا اناليتيك؟ هادشي اللي غنشرحوه اليوم ان شاء الله باذن الله عن طريق واحد الريزومي كومبلي. يعني ملي غتبريباري الاناليتيك تفهم شنو هما المراحل اللي كتبدا بهم حتى كتسالي باش كتلقى الريزولتا اناليتيك. بطبيعه الحال هاد ليفالياسيون دو ستوك راه غنلقاو فيها 4 ديال المراحل، 4 ديال الانواع كيفاش كنيفاليو لو ستوك ديالنا. كل نوع غادي نخدموا عليه اكسيرسيس ديالو. سي بون، موراها غادي نكملوا لي زيكسيرسيس كوريجي على واحد لو كو كومبلي، يعني كنشدوا لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك ديال واحد لونتربريز حتى كنديتيرمينيو الريزولتا ديالها اناليتيك. سي بون، دونك نبداو على بركه الله في هذا الفيديو هذا تذكير ريزومي كومبلي شنو علاقه هاد الشابيتر ديال ليفالياسيون دو ستوك مع الشابيتر ديال الريزولتا اناليتيك. سي بون، هكا كترتب الافكار ديالك في البريباراسيون ديالك. اوكي سيدي، دونك نبداو على بركه الله. دونك شنو هو لو ستوك؟ نشوفوا هاد الناس شنو تيقولوا لنا على لو ستوك. لو ستوك هو واحد لونسومبل، مجموعه ديال المنتوجات ديال لي برودوي سي بون اللي كنملكوها اوكي باغ واحد لونتربريز. دونك مجموعه ديال لي بيان كتملكها واحد لونتربريز كي انترفيان اللي كتدخل في لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديالها، في النشاط الاقتصادي الاعتيادي ديال لونتربريز. شوف ولد الناس، تخيل معايا هاد لونتربريز ديالك انت حاليا اوكي، مي غنسولك انا شنو هو لو ستوك بالنسبه لونتربريز ديالك. يلا جاوبني بالدارجه، شنو هو لو ستوك؟ لو ستوك سي نورمال غتجاوبني بالدارجه واحد البلاصه كنحطو فيها السلعه ديالنا اوكي. دونك ملي كنحط هاد السلعه ديالي في واحد البلاصه، دونك هي عباره واحد المكان. دونك هاد المكان هو عباره واحد لو ستوك عندنا في لونتربريز اوكي. شنو الهدف ديال لو ستوك ديالك بما انك حطيتيه في لونتربريز ديالك؟ باش يساعدني في لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديالي. يعني انا عندي واحد لونتربريز اندستريال كتصنع دي برودوي، الهدف منهم هو انها تبيعهم للكليان في الاخر اوكي. دونك بما انني عندي واحد لونتربريز اندستريال، يعني اول حاجه باش نبيع داك لو برودوي ديالي، على سبيل المثال واحد البلاكار اللي كنحطو فيهم الكتوبه سي بون في الدار ولا في شي مكتب. دونك اول حاجه خاصني نشري دي ماتيير بروميير. دونك شنو خاصني نشري مواد اوليه. ما يمكنش نشري هاد لو برودوي ونعاود فيه البيع، والا كنتسمى انا واحد لونتربريز كوميرسيال كنشري هاد لو برودوي مصنوع كيف ما هو،
كنزيد عليه لا مارش ديالي ديال الربح ديالي وكنبيعو للكليان في الاخر. اوكي دونك كنبيعو في نفس الحاله ديالو. لا انا اونتربريز اندستريال كنصنع هاد لو برودوي. بما انني قلت كنصنع والا عندي مراحل. المرحله الاولى هي خاصني نشري لاشا ديالاش ديال لي ماتيير بروميير ديال الخشب باغ اكزومبل. اوكي المرحله الثانيه هو ان هاد لي ماتيير بروميير ما غنهزهمش كاملين، غنهز غير لا كونتيتي اللي غندير ليها لا برودكسيون اللي غنصنع بها داك البلاكار. سي بون اون ميم طون ملي انا صنعت واحد البلاكار غنخليه عندي. لا شنو الهدف ديالي؟ هاد البلاكار غنبيعو في المرحله د لا ديستريبيسيون. سي بون غنبيعو للكليان. يعني شنو قلنا لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز ديالي انا او طونك اندستريال كنصنع عندي 3 ديال لي فاز، 3 ديال المراحل: مرحله الشراء، مرحله الانتاج، مرحله ديال البيع. سي بون كل مرحله والا فيها دي شارج ديريكت ديالها اي دي شارج انديريكت. قلنا دي شارج ديريكت ساهلين هما لي ماتيير بروميير. بشحال من ما عرفتش بشحال من كيلو ديال الخشب شريته وكل كيلو تقام عليا ب5 دراهم. المجموع هما لي شارج ديريكت باغ اكزومبل. اوكي لي شارج انديريكت اللي كنا شرحناهم في لابارتي رقم 2 قلنا ما يمكنش نعرف التكلفه بشحال ساهموا ليا دوك لي شارج انديريكت في كل مرحله. بغيت نحسبها ملي تنقول كل مرحله يعني كل تكلفه كل كو. باغ اكزومبل عندي لو كو داشا، لو كو دو برودكسيون اي لو كو دو ريفيان ديال لا ديستريبيسيون ديال البيع. سي بون دونك شنو قلنا؟ اي مرحله خاصنا نحسبوها والا فيها دي شارج ديريكت اي دي شارج انديريكت. في الاخر عاد كنلقاو لو كو اللي كندرسوه. على سبيل المثال عندنا هاد لو طابلو هذا، بغيت نحسب لو كو داشا. باش نحسب لو كو داشا اول حاجه تيقول لي اود الناس باش تحسب ان كو والا فيه واحد لا شارج ديريكت هي لو بري داشا ديال ماتيير بروميير. دونك شريت ما عرفتش شريت 1000 كيلوغرام ديال الخشب وكل كيلوغرام تقام عليا ب5 دراهم. المجموع ديالو هو لو بري داشا. غير شريت لو بري داشا ديال الماتيير بروميير. واش هو لو كو داشا؟ لا قال لك كتزيد عليه لي شارج انديريكت هما اللي حسبناهم في لو طابلو ديال لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت وبالضبط في لي فري دابروفيزيونمون. باقي نعقل عليه رجع معايا. ياك هاد لو طابلو هو اللي ديجا شرحناه وخدمنا عليه دي زيكسيرسيس. قلنا هاد لو طابلو كونسيرنون بلي شارج انديريكت. الله يجازيك بخير رجع لي لهاد لو طابلو دو ريبارتيسيون راه غتفهمني مزيان شو تنقصد. سي بون دونك نعتبرك انك انت متبع معايا في لاشين ديالي وفاهمني شنو شرحنا في هاد لو طابلو دو ريبارتيسيون. قلنا بان هاد لو توتال اللي لقينا هنا خاصو يساوي المجموع ديال لي شارج دو ريبارتيسيون اللي درنا لهم اعاده توزيع لا ريبارتيسيون وكل مرحله شرحناها كيفاش كنحسبوها بالضبط. سي بون هاد البلاصه هادي هي هو التكلفه ديال لي شارج انديريكت بالمرحله ديال لابروفيزيونمون. هاد البلاصه هادي هي اللي شنو هي قلنا هي لي فري دابروفيزيونمون. سي بون لي فري دابروفيزيونمون. هاد البلاصه هادي لي فري دو برودكسيون. هاد البلاصه هادي لي فري ديال ديستريبيسيون. سي بون رجع معايا دابا لو طابلو. دونك شنو قلنا الا بغينا نحسبوا واحد لو كو داشا دونك كنشد لي شارج ديريكت ديالو لي بري داشا ديال لي ماتيير بروميير. قلنا ديريكتومون ساهلين 1000 كيلوغرام ضربناها ديال الخشب ضربناها في 5 دراهم عطاني واحد لو مونطون كون بري داشا. كنزيد عليه شنو لي فري دابروفيزيونمون اللي كنجيبوهم منين من هاد البلاصه هادي. فاهمين دابا؟ دونك هاد البلاصه هادي فري دابروفيزيونمون هي لي شارج انديريكت ديال لا كونطابيليتي اناليتيك اللي متعلقه غير بالمرحله ديال لو كو داشا. واضحه؟ سي بون. ملي غنبغيو نحسبوا لو كو دو برودكسيون لاحظتي لو سيكل ديكسبلوطاسيون انتقلنا من لاشا دابا لا برودكسيون. ملي غنبغي نحسبوا هاد لو كو د مرحله الانتاج عندي لو كو داشا يعني لو مونطون اللي غنلقاو هنا اللي كيتكون ليا من لو بري
كوم شارج ديريكت زائد الفري دابروفيزيونمون كوم شارج انديريكت كيعطيني واحد لو مونطون ديال لو كو داجا. هاد لو مونطون هذا شدو حطو هنايا هو كوم شارج ديريكت بالمرحله ديالاش ديال لو كو دو برودكسيون. باقي مركز شويه تذكير الناس اللي يلا تيقولوا بسم الله في الدومين ديال لا كونطابيليتي هذيك ما تقلقش مني الا كنتي مافونسي. انا عاود ندير التذكير. دونك شنو قلنا؟ لو كو داجا كيتحسب بلو بري داجا كوم شارج ديريكت زيد عليها الناس لي شارج انديريكت اللي كنحسبهم تلقاوهم هنا. اش من مرحله؟ المرحله ديال لابروفيزيونمون ديال لاجا. سي بون. هاد لو مونطون اللي غيخرج كاينه كوم كو داجا هو اللي كنعتبروه كوم شارج ديريكت بالنسبه للمرحله ديال لو كو دو برودكسيون. واضحه دابا؟ سي بون. كنهزو منها غير لي ماتيير بروميير كونسومي. شرينا 1000 كيلوغرام ديال الخشب ولكن ملي بغينا نصنعو هزينا غير ما عرفت 400 كيلوغرام ديال لي ماتيير بروميير. ما هزيناش 1000 كيلوغرام كامله، هزينا غير 400 كيلوغرام. هي اللي ديناها لا برودكسيون، هي اللي محتاجين بها كوم مواد اوليه باش نصنعوا داك لو برودوي. سي بون. اوكي سيدي. كنزيدوا عليها هادوك لي ماتيير بروميير غيتصنعوا بوحديهم؟ لا، خاصهم لي مان دوفر، خاصهم اليد العامله، وخاصهم حتى لي ماشين. سي بون. دونك نعتبروا بان هاد ليكسيرسيس عندنا كنهضروا على لي مان دوفر. دونك حتى هاد لي مان دوفر كيتقاموا علينا كوم دي شارج ديريكت. مثلا لي مان دوف تنقولوا بان جبنا غير واحد ل 10 ديال الناس غادي يخدموا لنا واحد غير 8000 ساعه. مور ديك 8000 ساعه يمشيو في حالهم، نحتاجوهم نعاودوا نعيطوا لهم عاوتاني. ماشي لي بيرسونيل اللي خدامين معنا العام كامل، لا، غير لي بيرسونيل اللي محتاجينهم باش يصنعوا لنا هاد لو برودوي. يعني هاد المصاريف اللي متعلقه باليد العامله غير ديال هاد لو برودوي هذا اللي كنصنعوه. سي بون. هادو كلهم لي شارج انديريكت. زيد عليهم لي شارج انديريكت هما لي فري دو برودكسيون. في تلقاوهم ها هما. سي بون. داكشي باش نرجع معايا هاد لو طابلو هذا. اوكي سيدي. سالينا فري دابروفيزيونمون، فري دو برودكسيون. اجي عندي لو كو دو روفيان. لو كو دو روفيان شنو هو؟ المرحله ديال البيع. لو مونطون اللي تيخرج لك في لو كو دو برودكسيون هو كوم شارج ديريكت ديال لو كو دو روفيان. سي بون. زيد عليه شنو؟ دابا راك عارف، فري ديستريبيسيون. اوكي صافي. تتحط لك الرؤيه دابا. اوكي سيدي. دونك سيدي دابا هاد المرحله، هاد المراحل اللي تنقوموا بها في لونتربريز ديالنا سا دوموند دو طون، كتطلب وقت. يعني باش نصنع واحد لو برودوي خاصني نشري واحد الماتيير بريمير. هذيك الماتيير بريمير غنخليها في الزنقه؟ لا، خاصني نحطها عندي في واحد لو ستوك، واحد المكازا، واحد المحل عندي وسط لونتربريز. دونك بما انني كنشري لي ماتيير بريمير، راه ماشي اول مره كنشري، راه كندير بزاف ديال لي زوبيراسيون داشا ديال لي ماتيير بريمير. اليوم شريت 100 كيلوغرام ديال الخشب، غدا تبان ليا شي ثمن زوين نعاود نشري 300 كيلوغرام، بعدو نشري واحد 500. دونك كل نهار كنبقى نشري دي ماتيير بريمير. هادشي باش خاصني محل، اي بلاصه، اي وقيته شريت لي ماتيير بريمير خاصني نحطها في المغازا عندي، في لو ستوك ديالي. دونك لو ستوك ديالي بما انني عندي بزاف دي زوبيراسيون داجا، دونك اول حاجه غتكون ديجا عندي شريت واحد لا كونتيتي انيسيال ديال هذا الخشب. يعني اول مره كنشري هذا لو ستوك تيكون عندي واحد لو ستوك انيسيال باش بديت هذا لو ستوك ديال لاجا. سي بون. لا غد ليه شريت واحد 300 كيلوغرام زايده ديال الخشب مثلا، دونك كندخلها في لونطري. دونك ديجا كانت عندي 400 مستوكيه باش بديت بها لونتربريز ديالي كوم ماتيير بروميير. شريت درت واحد لوبيراسيون داجا لا غد ليه ديال 400. يعني شنو قلنا كانت عندي 400، نقولوا مثلا زدت شريت غير 200، دونك الطوطال عندي هو 600. سي بون. اوكي سيدي. دونك عندي 600 كيلوغرام ديال الخشب. غادي نهز انا غير 100 كيلوغرام غنديها لاش لا برودكسيون. هزيت غير 100 من 600 اللي كانت عندي في لو ستوك انيسيال زائد لونطري، هزيت منها غير 100 كيلوغرام ديتها لا برودكسيون.
سي بون. هاد 100 كيلوغرام هي اللي غتصلح ليا فاش في هاد المرحله ديال لا سورتي. المشكل اللي غنلقاو هو هاد 100 كيلوغرام اللي خرجناها كوم ماتيير بروميير كونسومي اللي غنديوها لا برودكسيون باش نصنعوا بها لو برودوي، ما عرفناهاش بشحال تقام عندنا الكيلو الواحد ديالها. سي بون، ما عرفناش شحال تقام عندنا الكيلو الواحد ديالها. علاش؟ لان السلعه الاولى اللي دخلناها في لو ستوك انيسيال نقولوا دخلناها ب5 دراهم الكيلو، ولكن ملي دخلنا سلعه واحده اخرى دخلناها ب7 دراهم الكيلو. الكيلو غلا ديال الخشب باغ اكزومبل. دونك الاولى دخلناها ب5 دراهم، موراها دخلنا ب7 دراهم، موراها دخلنا نقولوا ب10 دراهم. ملي خلطناهم كاملين حطيناهم في لو ستوك ديالنا، ما غير نهزو غير 100 وحده منهم، ما عرفناش شكون فيهم اللي غنهزو هذه مثلا بشحال غنعطيوها التكلفه ديالها كل نهار، والا تقام عندنا بالكيلوغرام ديالو زايد. سي بون، مثلا هذا دخلت ب5 دراهم، هذه 7 دراهم، هذه 10 دراهم. دونك ملي غنهزو غير 100 كيلوغرام خاصنا نعرفوا التكلفه الحقيقيه ديال هذا الكيلوغرام ديال الخشب. هادشي علاش كنديروا لي فاليواسيون دي ستوك. لي فاليواسيون دي ستوك عن طريق 4 انواع ديال لي ميثود، تختار اللي بغيتي دير بهم عن طريق الاستاذ كيعطيك اش من نوع الطريقه اللي تخدم بها. كاينه الكميب اون فان دو بيريود، كاينه كميب ابري شاك اونطري، وكاينه الميثود ديال الفيفو والميثود ديال ليفو. سي بون، هاد لي ميثود هادو هما اللي غادي نشرحوهم اكونتي من الفيديو البروشان، وكل مرحله غنشرحوها وغنديروا ليها اكسرسيس كوريجي. سي بون. دونك اغلبيه ديال لي زيكزامان ديال التمارين لي زيكسيرسيس اللي كيتحطوا لكم بالكميب او فان دو بيريود، ولكن خاص تكون عارف كلشي. علاش؟ انطلاقا من لي كيسيون اللي كيجيكم في هاد لي شابيتر تيكونوا لهذا الشكل. اول حاجه كيعطيكم دي زانفورماسيون كومبليمونتير. لو ستوك انيسيال ديال لو موا نوفمبر باغ اكزومبل اللي غنديروا ليه لا كونطابيليتي اناليتيك، كيعطيك الماتيير بروميير كوم ستوك انيسيال كيف ما شرحت لكم. لو ستوك انيسيال تيقول لك بان لو ستوك انيسيال د ماتيير بروميير راك ديجا شريتي، ديجا عندك في لو ستوك شريتي 6000 كيلوغرام، وكل كيلوغرام تقام عليك ب20 درهم الكيلو. اوكي، تيقول لك بان لو برودوي اللي صنعتي في هاد لو موا نوفمبر لو ستوك انيسيال ديالو راك ديجا صنعتيه وعندك لو برودوي ديالو، عندك 3700 ارتيكل وبيان برودوي صنعتيها، وكل برودوي كلفك 73 درهم فاصلة 60. سي بون، تيقول لك في هاد لو موا نوفمبر ديجا شريتي لوبيراسيون ديال لاشا كوم شارج ديريكت ديال لو كو داشا واحد 10000 كيلوغرام، يعني كانت عندي 6000 كيلوغرام في لو ستوك، زدت عليها 10000 كيلوغرام كوم اونطري. ها هي كوم لونطري. سي بون، متبع معايا كوم اونطري، وكل كيلوغرام شريتيه ب 22 درهم هاد المره. في الاول شريت غير ب 20 درهم ب 6000 كيلوغرام، مي درت لونطري جديده ديال 10000 كيلوغرام شريتها ب 22 درهم. دونك ملي غادي ندير لا كونسوماسيون غادي نهزها، هي هاد لا كونسوماسيون هادي هي ها هي لا كونسوماسيون. كنهز غير 100 مثلا 100 كونتيتي غنديها لا برودكسيون باش نصنع داك لو برودوي. هزيت غير شويه من لي ماتيير بروميير كونسومي اللي ديجا كنت شريت. سي بون، هنا في هذا المثال تيقول لك هزيتي 8000 كيلوغرام كوم ماتيير بروميير كونسومي، ولكن ما عارفينش بشحال تقام عندنا الكيلوغرام. هادشي علاش كتجي للمرحله تيقول لك واحد الملاحظه، هادوك لي سورتي ديال لي ماتيير بروميير كونسومي قال لك خاصك تيفاليوهم سولون لا ميثود دو كميب او فان دو بيريود. ممكن يجيك تيفاليوهم بواحد لا ميثود ديال ابري شاك اونطري، يعني خاص تكون عارف لا ميثود كيفاش تحسب هادي وكيفاش تحسب هادي، ويقول لك ايفاليوم على حسب لا ميثود فيفو، ايفاليوم على حسب لا ميثود ديال ليفو. يعني خاصنا نعرفوا كل مرحله كيفاش كنديروا ليفالياسيون دو ستوك ديالها ديال لي سورتي ديالها. سي بون سيدي. دونك فهمتي دابا علاش كنديروا ليفالياسيون دو ستوك. دونك عندي لاشا ملي كنهز غير لي ماتيير بروميير، غير اللي بغيتي، غير اللي محتاج انا باش يساعدوني باش نصنع لو برودوي ديالي.
سي بون. المرحله ديال لا برودكسيون حتى هي عندها لو كو داجا. هادشي كاع غادي نشوفو دابا، كنعطيك الطريق باش تفهم شنو هي ليفاليواسيون دو ستوك وعلاقتها بلي ديتيرميناسيون ديال لي كو باش كنلقاو الريزولتا شنو اناليتيك. سي بون. دونك مور لا برودكسيون كنهزو غير شنو، كنهزو غير لي برودوي اللي بغينا نبيعوهم. سي بون. واش فهمتي دابا؟ دونك ها هو لاجا درنا ليه سورتي دو ماتيير بروميير كونسومي. سي بون. ديناهم لا برودكسيون. من البرودكسيون شنو عندنا عاوتاني؟ هزينا غير لي برودوي صنعناهم وبغينا نبيعهم باش كنلقاو لو كود روفيان ديالهم. في الاخر كنلقاو ريزولتا اناليتيك. شنو من المراحل اللي كيتسناوك هما هادو. حاول تركز معايا ولد الناس، غنعطيك الشيما دابا حاليا هي اللي غنتبازاو عليها باش نخدموا لي زيكسيرسيس كوريجي باش كنلقاو ريزولتا اناليتيك. باش تلقى الريزولتا اناليتيك ولد الناس اول مرحله كتبدا بها هي لي شارج د لا كونطابيليتي اناليتيك. كيعطيوكم واحد ليكسيرسيس غادي نخدموهم بطبيعه الحال. غتجي في هذه المرحله هذه غنخدموا عليهم 3 لي زيكسيرسيس ان شاء الله. سي بون. ما يبقاش عندنا مشكل. دونك قلنا اول مرحله شنو هي كنحسب لي شارج د لا كونطابيليتي اناليتيك. ديجا حنا هاد لا فورميلا عارفينها. لا كونطابيليتي جينيرال لي شارج ديالها نحيدو منهم لي شارج ما عندنا غرض بهم، ما عندهمش علاقه باش بالاكتيفيتي د لونتربريز. لي شارج نون انكوربورابل كنزيدو عليهم لي شارج سوبليتيف. هادشي ديجا فهمناه وهضمناه ودرنا لي زيكسيرسيس كوريجي ديالو. كنكتشفوا بان عندنا دي شارج انديريكت اي دي شارج دي شارج ديريكت اي دي شارج انديريكت. سي بون. بطبيعه الحال ديال لو مونطون اللي خرج لنا فاش في لي شارج د لا كونطابيليتي اناليتيك. اوكي سيدي. قلنا بالنسبه لي شارج ديريكتومون محسوبين ما كيبقاش عندنا مشكل. مثلا ها هما عندي 10000 كيلوغرام شريتها وكل كيلو تقام عليا ب 22 درهم. دونك المونطون ديالهم التوتال ديالهم هو شنو؟ هو لي شارج ديريكت. سي بون. هو لي شارج ديريكت. لي شارج انديريكت بحال الالكتريسيتي بحال لامبو بحال الريمونيراسيون ديال البيرسونيل اللي تيكونوا معنا خدامين معنا العام كامل. دونك هادوك ما نقدروش نعرفوا بشحال كلفنا كل شارج فيهم باش نصنعوا ديك لو برودوي ديالنا. هادشي باش كنديروا ليه شنو؟ لا ريبارتيسيون عن طريق هاد لو طابلو اللي صايبناه باش كنلقاو هاد لي مونطون. هادو هما لي مونطون ديال لي شارج انديريكت، هما التكلفه، هو لو كو اللي كلفني ديال كل شارج انديريكت في كل مرحله. سي بون. مفاهمين؟ المرحله الثانيه شنو هي؟ هو تحسب لو كو داجا. قلنا اي كو فيه لي شارج ديريكت ديالو اللي شرحت لكم قبيله اي لي شارج انديريكت. اوكي. دونك شريته كوم دي شارج انديريكت ديال لي ماتيير بروميير 10000 كيلوغرام. ها هي 10000 كيلوغرام. واخا سيدي هاد 10000 كيلوغرام شحال تقامت عليا؟ ب 22 درهم الكيلو. هكا غدير. دونك خلصت كوم شارج ديريكت في لي ماتيير بروميير 220 الف درهم. اوكي. واش عندك دي فخي دابروفيزيونمون؟ ضروري خاصهم يكونوا عندي باش نحسب لكم. كندير التكرار. ضروري ما تحسب لي شارج ديريكت زيد عليهم لي شارج انديريكت. قلنا بان الماتيير لي بريمير اللي شريناها 10000 كيلوغرام. ها هي 10000 كيلوغرام. دابا هذا الطابلو دو ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. اوكي. دونك هاد لو مونطون اللي كتلقاو هنا وديجا حسبناه كنشدو هذا تنقسمو على 10000 درهم كيعطيني التكلفه لو كو ديال هاد 10000 كيلوغرام ديال الماتيير بريمير. سي بون. هو اللي كنحطو هنايا. دونك شنو قلنا هاد لو كو هذا هنا هو اللي كنحطو في هاد الشيء هادي. دونك كندير نفس لا كونتيتي 10000 كيلوغرام ديال الماتيير بريمير اللي شريت كنضربها في هاد لو كو كيخرجني واحد لو مونطون. شنو غندير؟ كنحط لو كو داجا ديالاش ديال غير 10000 كيلوغرام اللي شريت، ما ديرش ليا التوتال. هادو غير كندرسو بهم بشحال من كونتيتي كيلوغرام ديال الخشب شريتها ديال لو كو داجا ديالها. دونك 10000 كيلوغرام ديال لو كو داجا. اوكي. كندير التوتال هذا زائد هذا كيعطيني لو مونطون. كنشد هذا كنقسمو على لا كونتيتي 10000 كيعطيني لو كو داجا. هاد لوبيراسيون اللي درت دابا هادي غير نوع من الانواع ديال لي فارياسيون دو ستوك اللي هي كميب او فان دو بيريود. سي بون. ولكن حنا الدرس ديالنا هو نعرفوا كل نوع من لي فارياسيون دو ستوك كيفاش كنحسبوا لو ستوك ديالنا. سي بون. فهمتي دابا علاش؟
اوكي موراها كدير لانفونتير بيرمانون. ها هو لو ستوك ديالنا ديال لو كوداج، هذا هو لو ستوك. لو ستوك انيسيال باغ اكزومبل كانت عندي 6000 كيلوغرام، ها هي لو ستوك انيسيال، ها هو لو ستوك دو 1 نوفمبر. حنا باغ اكزومبل كنديروا لا كونطابيليتي اناليتيك ديال لو موا نوفمبر، النهار الاول في لو موا نوفمبر لو ستوك انيسيال ديالها هو 6000 كيلوغرام، وكل كيلوغرام كنا شريناه ب 20 درهم. سي بون كندير 6000 كنضربها في 20 درهم لونيتي، خسرت 120 ألف درهم ديال السلعه. كيلوغرام ديال الخشب 6000 كونتيتي، تقامت عليا ب 120 ألف درهم. عندي واحد لونطري، ها هي هاد لونطري اللي تيخرج لك هنا هو اللي غتكتبو هنايا. علاش؟ ديجا عندي لونطري هي انني شريت اجا د ماتيير بروميير 10000 كيلوغرام، ولكن ما غنحطهاش ب 22 درهم، درت ليها ليفالياسيون دو ستوك. سي بون فهمتيها؟ درت ليها ليفالياسيون دو ستوك. اوكي سيدي، اوكي يعني هاد لو كل اللي خرج لك هنا هو اللي كنحطو هنا اوتوماتيكمون، المجموع غادي يكون هنايا. سي بون توتال كيكون عندي لو ستوك انيسيال ديجا 6000 درهم كيلوغرام ديجا كانت عندي، زدت عليها كوم اجا شريت 10000 كيلوغرام زايده ديال الخشب، المجموع ولا عندي في المكازا في الستوك ديالي 16000 درهم، 16000 كيلوغرام سمحوا لي. سي بون دونك كنشد هذا تنقسمو على هذا كيعطيني لو كو. اوكي كيعطيني واحد لو كو، هادشي باش كنخدمو اون فان دو بيريود. هذا راه الدرس الجاي هو اللي غنخدمو اون فان دو بيريود وغنديرو الاكسيرسيس كوريجي عليه. اوكي هاد لو مونطون اللي تيكون عندك هنا غاتيفاليوي هادشي كامل، يعني غتشد هاد لو مونطون اللي يخرج لك هنا غتحطو هنايا وتحطو هنايا وتحطو هنايا. دونك هاد 8000 لا سورتي يعني هزينا غير 8000 كيلوغرام، دابا المجموع كان عندي 16000 كيلوغرام، ولكن في لا كونسوماسيون كانت عندي شحال؟ ها هي لا كونسوماسيون قال لك هزيتي غير 8000 كيلوغرام ديتيها لا برودكسيون كوم ماتيير بروميير باش تصنع لنا واحد لو برودوي. اش من كو غنعطيوها هو لو كو اللي غنلقاوه هنايا. سي بون وتيقول لك في لو ستوك فينال في الاخر ديال لو موا نوفمبر خاصك تلقى عندك 1950. الا لقيتيها زايده ولا لقيتيها ناقصه هي اللي غنشوفوها في واحد جوج المصطلحات ديال بوني اي مالي. سي بون وغنعرفوها كيفاش كنحسبوها. اوكي سيدي اوتوماتيكمون التوتال اللي غيكون عندنا هنا خاصو يساوي هنايا. دونك فهمتي دابا شنو هي شنو هو لو ستوك، علاش كنديروا ليفالياسيون ديالو وشنو علاقته بلا ديتيرميناسيون ديال ريزولطا اناليتيك. انطلاقا نقول لكم اليوم عطيتكم اكزومبل ديال لو كوداج، اما ملي غنوصلوا لهاد المرحله هادي غتخدم معايا ولد الناس من لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك حتى الريزولطا ديالها، يعني غندوزو على جميع المراحل ونخدموا فيها 3 دي زيكسيرسيس. دونك الفيديو البروشان غيكون على لو كميب او فان دو بيريود، هذا ابري شاك اونتري، هذا غيكون الفيفو وهذا غيكون الليفو. سي بون دونك هادو دي ميثود ديال ليفالياسيون دي ستوك. دونك كان معكم امين، الى اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.